خلونا بس في خبر محترم جدا هتسمعوه خلال الأيام الجاية. النهارده الوزير محمد بن سلمان وزير الدفاع السعودي كان في مصر، افتكر لسه موجود، وقابل الرئيس السيسي. نتحدث عن مناورة عسكرية كبيرة جدا على الأراضي السعودية. مصر والسعودية ودول الخليج سيقوموا بمناورة عسكرية كبيرة جدا. ايه الغرض من هذه المناورة؟ او لو انت قاعد في الرياض كده او قاعد في القاهرة وبتشوف المناورة دي، انا بدي رسالة لكل الناس. وليه اخترنا السعودية؟ ليه ما عملناهاش في البحر الأحمر؟ ليه ما عملناهاش في سيناء؟ ليه ما عملناهاش في الإمارات؟ عملناها في السعودية، رقعة عربية كبيرة في كل مكان. ما اخترناش حتة واحدة في السعودية، يعني ما قلناش مثلا في ناحية اليمن بس، لا، مناورة عسكرية، الحديث عن مناورة عسكرية كبيرة جدا. ليه اخترنا التوقيت ده؟ وليه تشارك فيها دول التحالف العربي دي؟ هو ده بقى، هو ده اللي يخلي الناس تخرس. ده انا بقول لك ايه، نحن هنا فوق. المناورة العسكرية دي انا يعني من اشد الداعمين ليها، انا رقبتي في السماء. هو ده الكلام. بنتحدث عن مناورة عسكرية سيسمعها القاصي والداني، هيسمعها الناس في طهران، هيسمعها الناس في اسطنبول، هيسمعها الناس في إسرائيل، هيسمعها الناس في كل حتة، وفي السعودية ودلوقتي، وبمشاركة مصرية، إماراتية، بحرانية، أردنية، كويتية، كل ده على الأراضي السعودية. خلي بالك، لو قربت هتموت، لو قربت هتموت. مسافة السكة ما كانتش كلام، كانت فعل. وهو أنا في انتظار هذه المناورة الكبرى. كل العرب، كل إخواننا اللي في الرياض، اللي في المنامة، اللي في دبي، اللي في أبو ظبي، اللي في الأردن، كل دول في انتظار هذه المناورة الكبرى عشان نخرس ألسنة الناس اللي بتحاول إنها تتكلم أو تقول لك إيه، أصل حتى هذه اللحظة القوات لم تتوجه تجاه السعودية. قال يعني يقدر يتوجه وانت قاعد كل إرهابك موجود في دول عربية احنا شايفينه. قال يعني تقدر تعمل حاجة؟ اللي كان يقدر يعمل حاجة كان عملها. القوة وقت ما تتكلم هو ده اللي بيخرس الناس. الآن الجيوش العربية تتحرك على الأرض. وزير الدفاع من 3 أيام في السعودية، وزير الدفاع السعودي النهاردة في القاهرة. هو ده اللي يخرس الناس. هي دي القوة العربية الحقيقية، مش بورق في جامعة الدول، بإحساس. انتظروا رد عربي مصري خليجي على كل الأقاويل. هذه المناورة ستخرس الجميع.